لقي 5 أشخاص على الأقل حتفهم، واعتبر 3 آخرون في عداد المفقودين راحوا جميعهم ضحايا انفجار قوي وقع مساء الثلاثاء داخل مصنع إنتاج ألعاب نارية يشغل نحو 15 عاملا في بلدة لاميغو في شمال البرتغال، التي تبعد ب 350 كيلومترا عن العاصمة برشلونة. حوالي 100 من رجال الإطفاء سارعوا إلى المنطقة للسيطرة على النيران المشتعلة، فيما أدت خطورتها إلى تعذر دخول رجال الإنقاذ إلى غاية بداية أمسية الثلاثاء إلى المصنع للبحث عن المفقودين، والذين يعتقد أن من بينهم مالك المصنع وابنته.